اليوم بيسألوني عنه كتير، ليش أنا بصحى منفخ أو منفخة أو وجهي منفخ وعندي بافنس بعيوني. ويلكم باك تو ماي شانل، ما تنسوا تعملوا سبسكرايب يوتيوب شانل عشان يوصلكم فيديو كل أسبوع. رح أعطيكم اليوم إيش الأسباب وإيش أهم 3 أشياء ممكن إحنا نبتعد عنها عشان نخفف من موضوع التنفيخ، وخصوصا للأشخاص اللي بيجوا بيحكوا أنا عامل برنامج منتظم 100% وحركة أمعائي ممتازة وماشي على دايت كتير بيرفكت، بس كتير أيام بصحى الصبح فجأة زايد 2 3 4 كيلو أو بحس حالي تقيل أو بحس حالي تقيلة ومنفخة كتير. النقطة الأساسية لازم تعرفوها، ليش سبب رئيسي ليش إحنا بنحس حالنا بنتنفخ أو عدم التنفيخ هو عدم توازن بين 2 من المعادن الأساسيين، هو البوتاسيوم والصوديوم. اللغة العامية اللي احنا بنستعملها دائما، بس اصحى الصبح احس حالي منفخة ومنفخة باجي بحكي انا امبارح كثير استهلكت صوديوم، لازم اوقف الصوديوم بحياتي او لازم كثير اخفف من الصوديوم. المشكلة هون انه في عندنا توازن بين البوتاسيوم والصوديوم، هم بيشتغلوا مع بعض، فاذا انا قمت الصوديوم بحياتي او خففت الصوديوم بحياتي البوتاسيوم حيصير فيه امبالانس، فحيصير في عندي تنفيخ بزيادة. الدور الاساسي للبوتاسيوم انه هو بخبي وبحافظ على المي جوا الخلية، والصوديوم بحافظ على المي برا الخليه، وهيك بصير التوازن. فلازم احنا نحافظ على مصادر البوتاسيوم والصوديوم تكون متوازنه، يعني اذا انا اكلت اكل مالح لازم بالمقابل اخذ البوتاسيوم مصادر غذاء يكون بوتاسيوم عالي مثل التمر ومثل الموز مثل المكسرات، بس ما تكون كثير مالحه. وعشان نحافظ على الصوديوم مستوياته منيحه وما يرتفع عنا كثير، دائما انا بنصح نستعمل بينك هيمالاين صوت، نستعمل الملح الصخري او ملح الزهري الهيمالاين عشان فيه املاح معدنيه ثانيه بتعمل التوازن الصح. فمن اول نقطه اساسيه تكونوا عارفينها، ما توقفوا الصوديوم نهائيا وتخلي البوتاسيوم فيه امبالانس، لازم دائما البالانس بين البوتاسيوم والصوديوم يكون متوازن. الشيء الثاني لازم تلفتوا انتباهكم له علشان موضوع التنفيخ، لأن الشيء بنسميه كاربس كونتراست. كاربس كونتراست يعني قديش نسبة النشويات اللي بتستهلكوها باليوم according to your baseline level، يعني بناء على الدايت تبعك، بناء على نظام حياة تبعتك. يعني الأشخاص اللي بيستهلكوا أو بيعملوا دايت أو نظام حياتهم very low carb diet لازم يتوقعوا إنه أجسامهم تخزن مي أقل. ليش؟ لأنه في عنا correlation وفي عنا علاقة طردية بين كلاوي وبين كمية الانسولين. كل ما نفرز كمية الانسولين اعلى باجسامنا، كل ما اعطى سيجنال للكلاوي تبعتنا ان هي تخزن مي اكثر، فهذا اوتوماتيكلي شيء طبيعي. اذا انا ماشي على دايت فيه لو كارب دايت وبنفس الوقت رحت ثاني يوم ارتفعت نسبة النشويات باكلي 10 او 15%، شيء طبيعي انه الكلاوي باجسامنا رح تعطي سيجنال انه هي تخزن مي بزيادة، فحنحس بالبلوتنج وبتنفيخ ثاني يوم. فدائما انتم بس الفتوا انتباه حالكم للشيء اللي بنسميه كاربس كونتراست، قديش نسبة نشويات عم بستهلكها اليوم مقارنة ببكره، لانه شوي بتشتغل نشويات كانها سفنجه وبتحفز الكلاوي انها تخزن مي بزياده. فكل ما زادت نسبه النشويات باجسامنا، الاكل اللي احنا بناكله مقارنه بشو انا اكلت قبل بيوم، ممكن نتوقع تنفيخ باجسامنا اكثر. النقطة الثالثة والأخيرة هو هرمون الاستروجين الموجود عند الذكور وعند الإناث، وهذا الهرمون كتير أثبتوا إنه علاقة تبعته إذا هو زاد ممكن يسبب تنفيخ، وإذا قلت نسبته برضه ممكن يسبب تنفيخ. وهذا من الأسباب ليش السيدات خلال المنسترول بيريود، خلال فترة الدورة الشهرية أو قبلها، ممكن يخزنوا مي بزيادة، لأنه صار في عندنا امبالانس وعدم توازن بهرمون الاستروجين مقارنة بأي هرمون ثاني. فنصيحة كتير بسيطة لكم بموضوع الهرمونات، دائما خلوا هرموناتكم balanced as possible. ثانيا اتجنبوا قد ما بتقدروا أي شيء صويا برودكتس اللي فيها كمية استروجين كتير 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 عالية، وحافظوا على المينرالز العناصر المعدنية والمعادن بأجسامكم تكون بالانسد قدر المستطاع. فهدول أكثر أهم 3 تيبس أنا بنصحكم فيها شوي تراعوها، إيش تو أفويد، إيش تتجنبوا، إيش تركزوا عليه عشان تحافظوا على أجسامكم وتجنبوها من يصير في عندكم تنفيخ ثاني يوم وممكن يكون مزعج لكذا يوم. بليز ما تنسوا تعملوا سبسكرايب يوتيوب شانل وتابعوني بالفيديو الجاي كل أسبوع. سلام.